La deuxième question, on nous demande de placer d'abord le point N sur la figure, de telle sorte que le quadrilatère AMNB soit convexe. بمعنى خاصني نوضع النقطة N في هاد الدائرة هادي بحيث الرباعي AMNB يكون محدب، رباعي محدب. ما معنى محدب؟ يعني هو اللي تيكون قطراه يتقاطعان بداخله. يعني حنا عندنا في الشكل عندنا AMB ديجا رسمناهم في الشكل السابق، وخاصنا نوضعو النقطة N. نوضعو النقطة N في هاد الدائرة هادي حيت كنتمي للدائرة بحيث يكون الرباعي محدب. واش غنوضعها هنايا؟ لا يمكن، حيت خاصني نحترم الترتيب AM تبع N عاد B. AM دوك فين غنوضع تاني N؟ ممكن نوضعها هنا؟ لا، إلا وضعتها هنايا تولي AMNB، ما غاديش يكون رباعي محدب هنايا. دوك الخيار اللي عندنا هو نوضعوها بين نوضعوها في هاد اللاك هذا، في هاد لابارتي ما بين M و N هنايا. انا اختاريت مثلا هنايا. دوك هانتوما شفتو الرباعي AMNB est convexe محدب. La question هي on veut montrer que AOB, l'angle AOB est égal à 2ANB. L'angle AOB هذا est égal à 2 fois ANB. Voilà. اش لاحظتو انطلاقا من الشكل، هاد l'angle AOB c'est un angle au centre qui sous-tend un arc AB، زاوية مركزية تحصل القوس AB. والزاوية دابا ANB c'est un angle inscrit qui sous-tend l'arc AB، زاوية محيطية تحصل القوس AB. بجوجهم يحصلوا على نفس القوس AB. إذا نطبقو الخاصية اللي شفنا هنايا اللي بينا دابا، هي الزاوية المركزية تساوي ضعف الزاوية المحيطية المرتبطة بها. هنايا اش عندنا هنايا؟ AOB، l'angle AOB est égal à 2 fois ANB. وحنا بينا بقينا النتيجة اللي مطلوبة في السؤال. ثم انطلاقا من هذه النتيجة اللي حصلنا عليها هنايا، النتيجة السابقة اللي هي AOB كتساوي 2 ANB، اش لاحظتو؟ عندي AOB كتساوي الضعف ديال ANB، وهاد AOB كتساوي كذلك الضعف ديال ANB. إذا 2 ANB كتساوي 2 ANB، ثم اختلف لنا باثنان غتبقى في الأخير ANB كتساوي ANB. ANB ها هي ANB بالأحمر تساوي ANB ها هي هنايا. واش كنا قلنا؟ الزاوية ANB c'est un angle inscrit qui sous-tend l'arc AB. وشوفوا دابا كذلك الزاوية ANB، الزاوية ANB حتى هي c'est un angle inscrit، زاوية محيطية تحصل إلى قوس، نفس القوس اللي هو AB. إذا عندنا هي زاويتان محيطيتان تحصلان نفس القوس، واش لقينا بلي هاد الزاويتان متقايستان. هذه هي الخاصية الثانية، هي deux angles inscrits dans un cercle qui sous-tendent le même arc اللي هو AB في هذا المثال هذا. هاد لي دو زونغل تيكونوا ايزومتريك متقايستان. فوالا. السؤال الثالث خصنا اولا نوضعو النقطة دي في الدائرة de telle sorte que le quadrilatère AMBD soit convexe. بحال كيف شفنا في الشكل الماضي، نفس الطريقة هنا نحاولو نوضعو النقطة دي. عندي AMB وخاصني ننشأ دي بحيث AMBD يكون محدب، يعني فورسيمون خاص تكون دي هنايا في هاد لارك هذا اونتر A et B. انا وضعتها هنايا باغ اكزومبل، ممكن نتوما توضعوها هنايا ولا هنايا. ها هو لو كوادريلاتير ديالنا. لا كيستيون هي بغينا نبينو بلي 2ADO plus DOA est égal à B، يعني 180 درجة. أولا غنمثل هادوك لي دو زونغل ADO و DOA، ADO و DOA. وكما العادة غنحاولو نستعملو لي غولاسيون دان تريونغل.
إن تريونغل نختار لو تريونغل ADO. علاش؟ لأن هاد الزاويتين معا كاينين داخل هاد لو تريونغل. on a dans le triangle ADO on a الزاوية ADO plus DOA plus OAD كتساوي 180 دوغري. ولاحظوا مزيان في الشكل كيف داير. ما هي طبيعة هذا المثلث؟ هذا هو مثلث تا هو متساوي الساقين. سي ان تريونغل ايزوسيل. بوركوا؟ باسكو OA كتساوي OD. وإلا كان متساوي الساقين كيف دايره الزاوية، كيف دايره المسافة OD والمسافة OA هاد المسافتين متقايستين. ولكن كيف دايره الزاوية ODA و OAD غيكونوا متقايسين. هما هاد الزاوية ADO هادي كتساوي الزاوية DAO. هادو متساويين. شحال يساوي المجموع ديالهم؟ هي لو دوبل ديال وحدة منهم. دونك انا خريت ADO حيت هي اللي مطلوبة في السؤال. هي 2 ADO زائد DOA كتساوي 180 دوغري اللي هي بي. نفس الطريقة غنبينو كذلك بلي 2 BDO بلس DOB est égal à pi. 2 BDO plus DOB est égal à pi. دونك غنختار هاد التريونغل هذا اللي هو ايزوسيل متساوي الساقين. عندك هاد الزاوية تساوي هاد الزاوية، إذا المجموع ديالهم هي 2 مرات ODB. وعندنا مجموع ديال 3 زونغل كتساوي 180 درجة. وبهاد الطريقة غنلقاو بلي 2 BDO plus DOB est égal à 180 دوغري دونك est égal à pi. انطلاقا من هاد لي دو ريزولتا 5 و 6 غنجمعوهم طرف بطرف. دوك هاد البروميي مومبر بلس هاد البروميي مومبر est égal à pi زائد pi. pi زائد pi هي 2 pi. وهنايا 2 ADO plus 2 BDO غنعمل بجوج. وشحال تساوي ADO زائد BDO؟ ADO زائد BDO هادي زائد هادي هي الزاوية ADB. فوالا. و DOA plus DOB DOA plus DOB هادي زائد هادي كتساوي الزاوية AOB. دونك 2 ADB كتساوي ماذا؟ كتساوي 2 pi ناقص AOB. Et voilà, on a répondu à la dernière question. انطلاقا من النتائج غنقومو بصياغة واحد الخاصية مهمة، وهي شوفو مزيان انطلاقا من هاد الشكل هذا. عندي هنايا عندي الزاوية AMB والزاوية AOB. هاد الزاوية AMB اللي هي محيطية مرتبطة بالزاوية المركزية AOB. واش لقينا بلي الزاوية AOB كتساوي 2 المرات AMB. ولكن شوفو مزيان في الشكل، هاد الزاوية AMB وهاد الزاوية AOB كاينين دون لو ميم كوتي مقارنة مع لاكورد AB. دونك شفتو مزيان هاد الرأس ديال الزاوية الأولى والرأس ديال الزاوية الثانية كاينين بجوجهم فوق AB لاكورد الوتر. هنايا لقينا بلي AOB كتساوي 2 مرات AMB. دابا غنمر للحالة الثانية، الزاوية ADB راه حتى هي سي ان اونغل كي انسكري زاوية محيطية. ودابا شوف مزيان الزاوية AOB هذه زاوية مركزية، ولكن اش لقينا بلي 2 المرات لو دوبل ديال ADB ما كيساويش AOB. كيساوي شنو؟ 2 بي ناقص AOB. شوفوا مزيان هنا في الشكل واش عندنا الزاوية AOB والزاوية ADB في لو ميم كوتي بارابور AB. شوفوا مزيان هنايا، ها هو هادي هي لاكورد AB، ها هي عندنا O فوق و D تحت هاد
لا كورد ا بي، دونك ما كاينينش في لو ميم كوتي، ولهذا ما يمكنش اون بو با افيرمي كو هاد لونغل هذا اللي هو ا دي بي ا او بي كيساوي الضعف ديال ا دي بي. لا، الزاويه المركزيه كتساوي الضعف ديال الزاويه المحيطيه الا كانوا بجوجهم دون لو ميم كوتي، ولكن هنا فاش يكونوا دون دو كوتي ديفيرون بارابور على كورد ا بي كتكون عندنا هاد العلاقه هادي اللي هي ا دي بي جوج ا دي بي كتساوي دو بي اللي هي 360 درجه ناقص الزاويه ا او بي. وهنا بغيت ندير واحد الاضافه، هاد الزاويه ا او بي تساوي ماذا؟ انطلاقا من السؤال واحد بي، الزاويه ا او بي كتساوي جوج المرات الضعف ديال ا ام بي. نعوضوها هنايا باش نلقاو ا بارتير دو سيت ريلاسيون on trouve que 2ADB est égal à 2pi moins قلنا هادي كتساوي هي 2AMP. 2AMP نجيب هاد موان 2AMP البروميي مومبر ديال هاد ليغاليتي، غنحصلو على 2ADB donc ADB plus 2AMP est égal à 2pi. نعملو هنايا بجوج ونختزلو مع جوج هنايا، غنلقاو في الاخير بلي ADB l'angle ADB plus l'angle AMP est égal à pi. شوفوا مزيان في الشكل، l'angle AMP زائد l'angle ADB يعني هاد لي دو زونغل كي سون انسكري ومتقابلين، المجموع ديالهم كيساوي شحال؟ كيساوي بي يعني 180 درجة. Ou à la fin, on formule les propriétés qu'on a trouvées grâce à l'activité. Donc, première propriété, elle concerne la relation entre l'angle inscrit et l'angle au centre qui lui correspond. La propriété nous dit que l'angle au centre correspondant à un angle inscrit, il est égal à quoi? Il est égal au double de l'angle inscrit. Dans le cas d'IL, les deux angles ayant un sommet du même côté par rapport à AP. J'explique par un exemple. L'exemple un cercle ou deux angles, l'angle AOP, un angle au centre qui est sous-tend l'arc AB يحصر القوس AB، وعندنا l'angle AMP qui est un angle inscrit اللي تا هو يحصر القوس AB. إذا شنو هي la relation entre les deux؟ هي AOP est égal à le double ديال AMP هي هادي. ولكن هادشي تيكون ملي تكون عندي اون كونديسيون، وهي هاد الرؤوس ديال الزاويتين يعني الرأس O والرأس M تيكونوا دو ميم كوتي بارابور لهاد لا كورد AB. شوفوا مزيان هنايا الرأس O والرأس M كاينين بجوجهم فوق، donc هنايا on peut écrire que AOB est égal à 2AMP. الخاصية الثانية هي les angles inscrits qui interceptent le même acte يا إما يكونوا isométriques يا إما يكونوا supplémentaires. isométrique بمعنى متقايستان، و supplémentaire بمعنى المجموع ديالهم كيساوي 180 درجة. هادشي شفناه في لاكتيفيتي وغنفسرو انطلاقا من الأمثلة. دونك شوفوا هنا في مثال الدائرة هنايا الحالة الأولى اش عندنا l'angle AMB وهذا c'est un angle qui est inscrit زاوية محيطية تحصل القوس AB، والزاوية الثانية ANB تا هي un angle inscrit تا هو يحصل القوس AB. donc عندنا deux angles qui sous-tendent le même arc اللي هو AB، ولكن نلاحظوا مزيان كيف دايرين هاد لي دو زونغل
بجوجهم لو سومي ديالهم كاين du même côté par rapport à la corde AB. في هاد الحالة هادي هاد لي دو زونغل انسكري غيكونو متقايسين. AMP كتساوي ANP. Deuxième cas, عندنا l'angle ANP اللي هو un angle inscrit dans le triangle يحصروا القوس AB. و deuxième angle اللي هو AMP يحصروا القوس AB. ولكن شوفوا مزيان، واحد كاين فوق والثاني الرأس ديالو كاين تحت لا كورد AB. فهاد الحالة هادي on dit que AMP plus ANP est égal à P. و à la fin عندكم un cas particulier اللي غتستعملوه باش تجاوبوا على هاد لابليكاسيون اللي عندي هنايا.